السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحتكم مزيانه؟ نحبكم تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير داخل الوطن وخارج ارض الوطن. كنحييكم وكنقول لكم تبارك الله عليكم، وتحياتي ليوسف الزروالي، وتحياتي الفاتحة القرويه، وتحياتي للبنات الفاتحة القرويه. جيت عندكم خوتي خواتاتي، انا ما بقيتش كاع كنبان في هذه القناة، كاع ما بقيت كنخدم على هذه القناة. بزاف د الموسخين ولاو كيهضروا بزاف. اش غادي نقول لكم؟ انا جيت عند الزوزه، انا طلعت لي في راسي وكتغيلفني وكتعصبني. انا كنقول المتتبعين الغاليين، المتتبعين اللي كيعرفوا ما بينهم وبين الله، اللي كتصنتوا لتزطوزه وكتدعموها في القناة ديالها. دابا هي اللي كتسب الامهات وكتسب تسب البنات ديال فاتحة القرويه. والله ما عندك في الدار ولا والداهم يا تزطوزه، والله ما والده بنات فاتحة القرويه. انا اللي دخلت لدارهم، انا اللي جلست معاهم، الحياة والحشمه والاصل والجودة. وعثمان الله يعمرها سلعه، والله يرحم يماه وباباه فين حطوا راسهم. الا انتينا كتسب الامهات الميتين والحيين. انا كنقول لداك المتتبعين، شتي يجي الوقت ديالكم، هذيك راها ما ترحمش حتى جلودها، ما كترحمش حتى راسها، عسى تبقى فيها نتوم ولا يبقى فيها شي حد. مناش هذيك كتوكل ولادها الحرام، عايشه في الحرام، وكلات ولادها الاعراض ديال العيالات وديال الرجال وديال الاطفال. هذيك عايشه في الحرام وغتموت في الحرام. طزطوزه تقى الله في راسك. اللي كتقول انتي كتقول جلس، كتهضر على الام ديال منظرات ديال كنتسالي السمية ديالو. المهم ايوب لايف كتهضر على الام ديالو، سعى بها. اسمعني انت يا المدلوله، يا الخنزه، يا المقلقه، يا المبهدله، يا المجرمة بصح، يا المجرمة، انت خصك تنسحب من اليوتيوب، انت خصك يحيدوك من اليوتيوب يا الخنزه العيالات، يا الشرفة، يا الهرفه، يا المدلوله، يا المكوره العيالات. طلقت النسمه وطلقت الريحة يا المدلوله. اطلق ولادك يمشيو يخدموا، بركة ما ترجعهم كي الوليات. انت اللي كيجلسك كتجلس ولادك في جنبك وتبقى تخسر الهضرة يا المدلوله. انا كنقول شكون اللي متناسب معاك، وكتقول لك انا راجل اختي كنحشم منه، بيني وبينه الحياة والحشمه. انت عريت عليه بالخنز ديالك وبالكرة وبالسم ديالك. انت راه ما تخافش حتى من ربي، عساله تخاف وتحشم من العبد. ها انت ربي وما كتنعسش وتقول يا ربي اش كنقول انا على هاد البنات، بنات فاتحة القرويه. قسما بالله ما عندك انت ولا في دارك. وفاتحه القرويه بنت الاصل وبنت الدار الكبيرة، ولكن الا عطاتك المتشرده وعطاتك البعراويه دمها تشرشمو ودمها تسبو وتسب امي زهره الام ديال فاتحة القرويه وديال المتشرده وديال البعراويه. كتسب، كتاكل بالخضر واليابس. شتي انتي ما فيكش الرحمة وما فيكش الشفاقه وما عمرك ما غادي تتوب لله. مناش انتي جاهله في اليوتيوب، انتي واحد الجاهله، واحد الخنزه د العيالات. اما كتخلي البنات منين يفلتو. شتي بنات القرويه، فاتحة القرويه، مصليين، موضيين، مدينين، داين الرجال، ما داينش الوليات كما ديالك. داين الرجال حاضنين على ولادهم ومربيين ولادهم. شوف انت اللي زوجت ولدك. جرالك على المراة بها بولادها. اللي كتهضر نتينا على ولاد فتيحه القرويه، والله العظيم ما ولدتهم الزوزه ولا عندك. سمعتيني؟ انا دخلت لدارهم وعرفتهم شنو كيسواو. ما خليتي الام ديال يوسف الزروالي، ما خليتي الزوجة ديال يوسف الزروالي، تحياتي ليها. ولاد الاصل، ولاد دارهم، ولاد المفصل. انت اللي عريت عليه ما كترحموش، انت اللي درتو ما بين عينك ما كترحموش. يا خنزة العيالات، يا عرة العيالات. ياك انت براسك كتقول كملت الدار باليوتيوب، درت بالبصيمات وفعلت بالبصيمات. قول لي واش كتطلع تجود القرآن في هاد القناة المتسيخة ديالك؟ واش كتطلع تعطي دروس البنات اللي مستقبلين على الزواج؟ واش كتطلع توريهم شي حاجة كيفاش يعيشوا، كيفاش يكونوا مع الازواج ديالهم وفي دارهم؟ شنو كتطلع تقول؟ كتطلع تسب الامهات، كتطلع كتسب العيالات، كتطلع كتسب الاباء. ها ادوي دابا نتينا عندك علاش تحشم ولا عندك علاش تمرق؟ سير رقع غير قفطانك رقعو، هبط مشردل، هبط هكا مشردل هكا. سير معيشة ولادك في الحرام. شكون إكرام جات؟ أنا ما عرفتي فين هو. اللي كتقول انتي انا يا مراة وانا ندير لكم وانا نفعل لكم. اش دير؟ الله دار لك ان شاء الله، الله دار لك. اتقى الله في راسك الشيبة العيبه الشيبانيه. انا والله اخوتي اليوتيوب ما بقيت كندخل له ولا بقيت كندخل له، مشيت كنخدم على وليداتي وكنجيب طرف د الخبز حلال لوليداتي، وما نقدرش باش نضرب في الاعراض الناس ولا نسب الامهات ولا نسب الاطفال الناس. كنضربها كنجيب حلالا طيبة. ولكن هذا التزطوزه تصنت لا غيلفتني، عصبتني. اللي انت كتقول واجي والله تندير لكم ونفعل لكم. لا، انت بندام، انت كلشي غادي تضرب، انت كلشي غادي تسب، انت كلشي غادي تشرشم، انت كلشي غادي تدقدق. وسير تقى الله في راسك، راك مدقدقه عند ربي. سير تقى الله وحشم على فعايلك يا الشيبة العيبه. والله العظيم انا كنقول غير ولادك واش ما كيحشموش من يمشيو للقهاوي؟ واش ولادك ما كيفكروش ويقولوا ودي الام ديالنا جالسة كتسب العيالات الناس وبنات الناس، وحنا كنجلسوا مع الرجال في القهاوي، وداك الزوج اللي في عنقك واش ما يعرفش يوقفك على حدك؟ اللي كتهضر انت على السحر وكتهضر قادرت فاتحة القرويه وقال لك فيه كيقول لي فيه. انت داكشي اللي فيك كتعاودوا للناس بالمقلوب، انت كتعاودوا للناس بالمقلوب. سبيت الام ديال يوسف الزروالي، دخلت لدارها وكليت طعامها. سبيت المراة ديال يوسف الزروالي اللي جات وحسباتك وحده من العائلة. ساعة انت ما انت لا حلوة ولا دلوه. المهم تحياتي لكم خوتي خواتاتي، انا غير تزطوزه عصبتني وبغيت ندير هذا الفيديو. المهم اتقى الله في راسها وتمشي تحشم على عراضها، وبركة بركة ما تكذب على المتتبعين. انت عيشتك جحيم، انت عيشتك جحيم يا تزطوزه. والله انت الهم ديالك بالتراقد، انت الهم ديالك داير تغيرده، داير ريحه هكا هكا. كتهضر انت على عيالات سيادك، ولكن المتشرده والبهراويه غيجي واحد النهار من النهارات وغادي تجمع مع خوتها وغادي تصالحوا، ولكن انت غتبقى في جواك يا. يا مولات السفلي، وسير تقى الله في راسك، وسير راجع الوراق ديالك، راه الموت كدور. المهم تحياتي لكم.